خواتاتي راني جبت لكم اليوم ال vinaigrette، vinaigrette عادية اللي نخدمها انا على طبيعتي، هذه اللي نستعملها انا بهذا الاخر. بدون اطاله خواتاتي تفضلوا معايا نبداو على بركة الله خواتاتي. السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله. خواتاتي اليوم راني جيتكم vinaigrette، ما كانش اللي ما يعرفش يدير ال vinaigrette. المهم انا جبتها بطريقة اللي موالفه ندير بها انا خواتاتي. المهم ندير تحية خاصة اللي دخلوا معايا القناة جدد واللي راهم معايا خواتاتي، مرحبا بكم. دركا نبداو على بركة الله بدون اطاله، نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هاد ال vinaigrette تسحقوها رمضان الغار، ماناش نهضروا غير على شهر رمضان. شهر رمضان راه يمشي ويجي كل عام. دروك حنا ندعو مع رواحنا نقولوا الله يعطينا صحتنا وطولة عمرنا ان شاء الله، وباذن الله نحضروا له كل عام. هذه راني نعطيها لكم زعما على سير الايام، سواء شهر رمضان سواء الايام عادي. دروك نبداو على بركة الله. هنا عندي كاس، راكم عارفين هذا الكاس راه شايع ما شاء الله. ها هو كاس تاع هذا زيت زيتون وزيت مخلط. بغيتي ديريه كاس زيت وحده، بغيتي ديريه كاع زيت زيتون، انا خلطته ما بين زيت زيتون وزيت عادي. هنا عندي الربع نتاع خل، ها هو قدامكم، ها هو خل عادي. بغى القهوي داك القهوي، بغى هذاك البني، بغى هذا الابيض نتاع اللي كيسموه تاع الليم. انا نبغي نتاع الليم بزاف، ندير نشريه للدار. وهنايا عندي نص كاس ماء. نعاود لكم، هنا عندي كاس زيت زيتون وزيت عادي، ربع كاس تاع خل، هنا نص كاس تاع ماء، هنا عندي شوية معدنوس ها هو، هنا عندي مغرف عسل صغيرة. ما عندكش مغرف عسل صغيرة، نص مغرف زعما هي كبيرة، سوا ديري نص مغرف كبيرة يعني مغرف صغيرة. مهم مغرف صغيرة عسل، ما عندكش عوضيها بالسكر، ماشي obligé. انا شحال من خطره نديرها بالسكر تطلع معايا روعه. وعندي نص مغرف كذلك تاع خردل تاع موطارد، ثاني نص مغرف كبيرة ولا مغرف صغيرة. وعندي مغرف صغيرة ثاني تاع توم مرحي ها هو. نبداو معكم على الطريقة خواتاتي. ها هي، بسم الله نبداو. ها كاس الزيت هذا مخلط بزيت زيتون، ها هو راكم تشوفوا خواتاتي، نص زيت زيتون ونص زيت. هنا عندي ربع كاس تاع الخل، هنا عندي نص كاس تاع الماء، وهنا خواتاتي عندي شوية معدنوس. ونسيت حاجة وحده، ما عندي هنايا مغرف صغيرة كاع صغيرة، ديك الصغيرة تاع القهوة كاع الصغيرة، ها هي نتاع فلفل اسود، ها هي. وعندي هنا موطارد، عندي قلت لكم نص مغرف. ما عندكش موطارد عادي تنجمي تستغني عليها، غير هي تعطي واحد النكهة في ها هي نص مغرف تعطي واحد النكهة في الموطارد ولا مايونيز، تعطي هذيك النكهة. وعندي هنايا ثاني مغرف صغيرة يعني نص مغرف كبيرة، ها هي تاع توم. وهنا عندي مغرف عسل، مغرف صغيرة خواتاتي. ها هي. ها هي. ايوا نميكسو كلشي مع بعض. بسم الله. نسيت خواتاتي ما درتش الملح. ها هو هنا عندي نص مغرف صغيرة، ها هي نتاع ملح، يعني على راس المغرف كبيرة. ها هو وذوقي كي تكملي شوفي est-ce que تزيدي ولا. صافي بهذا. غادي دروك خواتاتي نوريكم القوام. ها هو شوفوا كيجي ثقيل، تشوفوه ما شاء الله. وجربوا خواتاتي، تعرفوا يعطي واحد النكهة للسلطة، ال macédoine، لاي حاجة تبغوا ديروها للسلطات روعه. ها هو خواتاتي دروك راني تشوفوني نكبها في هاد القرعة. ها هو خواتاتي ما شاء الله، جربوه. ها هو ها هي خواتاتي الفينيغرات جاهزة معانا. ها هي ها هي شفتوها. ان شاء الله يا ربي تعجبكم وتنال رضاكم. ان شاء الله نكون خفيفة عليكم خواتاتي، ومرحبا بالجميع. ما تنساوش ال j'aime، partage، الاشتراك في القناة خواتاتي باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بكم.